قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم وغني بيبقى مدير البنت اللي رفضت ترتبط بيه من زمان علشان أكبر منه، فبيتقابلوا تاني وبيقعوا في حبها من جديد. فيا ترى هتوافق ترجع له ولا لأ؟ ده اللي هنعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع بان جيون اللي بيشوف ان القائدة هي البنت اللي خبطها امبارح، وبيكون مستغرب وبيجي يغير ملابسه بتيجي وبيروح يسكتها قبل ما تشوفه على طول. وبيركزوا في بعض هما الاتنين علشان شايف ان ده حاجة غريبة، وبيلومها علشان هي دخلت وشافته وهو بيغير، وبيعرفها ان اسمها حتى مش عاجبه. فبتروح وهي مستغربة علشان ازاي يبقى هو المدير عليها، ومستغربة وشايفة ان دي مصادفة، بس شايف انها صدفة نحس. فبيروحوا يتفقوا في ان ينسى كلامها ده، وده مقابل انها تنسى انها شافته بره العمل اصلا، وبيمشيها على طول وبيسجل في انها دخلت حاليا في مرحله الخطر، وده مرحله خطر اوليه ولازم يكون حذر منها. فسجونغ بتروح تفتكر اللي حصل بينها وبين بان، وشايفه في ان عنده كاريزما كبيره وازاي حظها يكون كده، وبتشتكي لصاحبتها سيوها جين اللي شايفه في ان ده بيحصل في القصص الخياليه بس، واكيد هو عاوز منها بدايه جديده. بس سجونغ بتروح تفكر في انها ازاي تخلي بالها منه علشان اكيد هو مش سهل، وبتروح تاكل الوجبه المفضله ليه عشان تنسى وتعرف تركز في عملها. وبترفض تغير العربيه القديمه بتاعتها دي علشان هي لسه عندها اقساط، وبتساعد ابوها في المال اللي محتاجه. وبتروح بتخليها تشوف الانستا بتاعها عشان تروج للمطعم، وده علشان هي فاتحاه ومش بيجيله اي زباين من وقت افتتاحه. فبنروح لبان جيون اللي بيجتمع بيهم وبيعرفهم في ان اللي هيحقق التارجت فيضاعف المكافأة بتاعته، وبيواجه سجونغ في انها ازاي يقولوا عليها قاتلة المديرين، وبيكون مركز معاها جدا، ويكون بتجيب له قهوة مضاعفة وبيخليها تمشي بعد ما يشربوا، وبيفكر فيه وبيبين في انه كويس، بس بيكون بيكره القهوة اصلا. فسجونغ بتكون ماشية مع جون وتشوي وبتفضل سرحانة في اللي حصل بينها وبينه، وبيفضل جون يعرفها ازاي تتعامل معاه. وفجأة بيكون بان جون واقف وبيفكر في المشروب الكويس ده، وعشان كده بتروح له وبتقترح عليه في انها تجيبه ليه، بس بينكر وبيروح يشتري القهوة، وبيرفض كمان انها تدفع عليه وبيمشي بعد ما حرجها على طول. فبيروح يمثل في انه بيشرب، واول ما بيبعد بيرميها على طول. بس انا بيشوف اللعبه دي اللي بيحبها، ولما بيجي ياخدها في طفل بيتخانق معاه عشانه، وبيفضل يقنع في انه يسيبها، وبيتخانقوا سوا هما الاتنين. وفجاه سجونغ بتيجي وبيشوف انها وراه على طول، وبيخفف انه عايز اللعبه دي وبيديها للطفل اللي كان بيتخانق معاه عليها اصلا، وبيخليها تمشي، وبيكون مش عاوز يدفع لها ثمنها خالص. وبيودع اللعبه وبيمشي وهو متضايق علشان هو كان بيخفي هويته من اي حد. بس سجونغ بتكون معاه على طول، وبكده هتكون خطر عليه ولازم يتخلص منها بأي طريقة ويستبعدها من منصبها. ولما تكون بتعرف ده بتكون مستغربة علشان هو شايف انها مش كويسة في العمل، وبيواجهها عشان ازاي مش واثقة فيه، وبيفكر مع كون ازاي يطردها من العمل وانما يخليها تكره العمل ويخليها تمشي من نفسها. فبيروح يجتمع معاه وبيكلفها بحاجات اكتر من اي شخص، وبيحرجها تحت انظار من كون. بس سجونغ بترد عليها بتعجب بكل كلامه، وبتكون بتنظره في كل حاجة بيقولها وناوية تثبت له كل النتائج دي. فكون بتمشي وشايفة في انها شاطرة جدا في عملها، وده بيضايق في بان جيون جدا علشان هي خصمه حاليا وناوي يوقعها بأي طريقة. فبتروح الحمام وبتتكلم مع البنت دي اللي شايفاها في انها غريبة وبتتصرف كالكلاب في العمل. بس سجونغ بتقلب كل حاجة عليها وبتحرجها على طول وبتخليها متضايقة وبتمشي، وسو مش عارفة اللي بيحصل لها كده كل يوم مع كل الناس. فبنروح لشين اللي بيروح يتكلم مع تشوي وناوي يخرج معاه ويشربوا قهوة سوا، ومن الواضح في ان كيم شوون بيحاول يأثر عليها اصلا. فبيروح يقابل بان جيون عشان هو اللي مخليه يتقرب من فرق عملها على امل يعرف حاجات كتير عشان يوقع سجونغ. فبيكون قاعد في المطعم وبيساعد النادلة واللي بتعجب بيه، وبيعرفها في ان عنده حبيبة، واللي هنا بتوصل وبتكون متضايقة من ان كل معجب بيه كده، بس هو ناوي يريحها في اي حاجة عايزاها اصلا ومعجب بها فعلا. فسجونغ بتكون مع فرق عملها وبتكلموا على افعال بان جيون وانه بيكرهها جدا، واكيد في شائعات كتير عليه، واللي هنا بيوصل ليهم هو وكون وبيستغربوا علشان ما كانش تتوقع في انه يجي لهم اساسا، وانه ازاي عارف انهم يجتمعوا سوا. وبتمثل في ان ده حفل الترحيب بيه بما انه تعين جديد، وبيبان في انه صارم جدا حتى في عمله. فسجونغ بتروح تهتم بيه في طعامه، وبيكون بيعمل كل حاجه بنفسه وبيحرجها وبيخليها تشرب علشان هي ما كانتش بتعمل ده. ومن هنا بيدخل في منافسه معاه للشرب، وطبعا اي حد بيتحدى سجونغ في اي حاجه بتحب انها ما تخسرش خالص، وبيفضلوا هما الاتنين يشربوا عشان يشوفوا مين اللي هيكسب التاني، والمنافسه بتزيد اكتر واكتر، والكل شايف انهم غرباء. وكون بتقرر تمشي ومش ناويه تهتم ببان جيون خالص عشان هو قادر يهتم بنفسه، ومش عارفين يعملوا معاهم ايه. فبيعدي الوقت وبيسكروا كتير، وبيفضل يشرب ورافض يستسلم قدامها خالص، وبتفكر في انه بيعمل ده عشان الحادث، بس بينكر وشايف انه بيعملها اكنها عائق بالنسبه ليه، خصوصا انها مش بتحب تخسر خالص ومش بتحب تشوف اي حاجه مش عايزاها.
فبيعرفها في ان اي مدير يتمنى الاشخاص اللي بيشتغلوا بشكل كويس وانه مش بيكرهها بس هي خطيرة بالنسبة ليه، وعشان كده عاوز يتخلص منها وبيصدمها وبيفضل يعمل حركات غريبة وبيقول انها زي القنبلة اللي ممكن تفرقع فيه، وعشان كده بتقرر تتحداه اكتر في الشرب. فبنروح لكيم شين اللي بيشوف التعليقات على صفحة مطعم سيو ومبسوط، في حين ان سوجونغ بتشوف ان بان جيون نام من كتر الشرب وبتحاول تفوقه عشان يروح بيته وينام هناك احسن، وبيعرفها في انه عاوز يشرب مشروبات الاطفال دي وبتاخده وبتخليه يروح البيت في التاكسي احسن، وبتكون مستغربه منه وبتجيب له المشروب اللي عايزه. فهنا بقى وينسوب بيخلص عمل وهي بتروح له علشان اتاخر جدا، وبتكون شايف ان ملك المبنى بيستغله عشان يشتغل عنده ببلاش وعايزاه يهتم بنفسه بما انه كبر في السن وما عادش محتاج يعمل ده عشان هي كبرت خلاص، وبتمشي معاه وعايزاه يرتاح لسه. فبيعدي اليوم مع بان جيون اللي نايم بعد ما سكر كتير امبارح وخسر في المنافسه قدام سجونغ، وبيفوق على طول وبيفتكر كلامه لها امبارح وانها جابت المشروب ليه وبيتصدم ومش مصدق اللي حصل بينه وبين سجونغ وانه فعلا خسر قدامها ودمرت صورته، وبيتضايق وبيقرر انه مش هيسيبها في حالها بقى. فبيروح يتقابل مع جدته هيو وبيعرض لها المشروع الجديد اللي عاوز يعمله عشان يزود المبيعات، وعلى الرغم انه اتكلف كتير بس هينفعهم في المستقبل وعاوزاه ينجح مش زي زمان، ومن الواضح ان جدته ده مربياه له عقده نفسيه. فبيمشي ويكون مفكره في انه اتغلب على سجونغ ومسكرش وشايفه في انه يقدر يعمل ده ومش عارفه اللي حصل وبتمشي، في حين ان سجونغ بتفتكر كلامه وبتكون متضايقه ومش عارفه هو عايز يعمل معاها كده ليه. وفجاه بيجي لها كيم سوك وبتكلم معاه عشان هي ما خسرتش امبارح وفرحانين بيها ومش عارفين يواجهها ازاي وهو سكران كده، وبتقول كل حاجه وبتكلمه بس بيوقفهم عشان لازم يشتغل عشان المشروع اللي هيعملوه، وبيدبسهم في حاجات هو ما قالش عليها اصلا وبيخليها تعرف مكانها ايه بالظبط بدل ما تتطرد، وبيصدم الكل وبيخليها تروح له على طول بعد ما بتتضايق. فبتروح تزعق فيه علشان هو ازاي يعملها كده اصلا وناوية تتقاتل معاه بره العمل عشان ما بشر. فبيعرفها في ان قبلها تجيب لي استقالتها الاول وكون مش عارفه ايه اللي بيحصل بس بيزعق فيها، وبتعرض عليه في انه يطردها وجون بيجوا بيخرجوا على طول، فكون بتعرفه في انه لازم يهدى علشان ممكن يبلغ عنه بالتنمر، وبتكون خرجته عن شعوره فعلا. فجون بيروح يهديها عشان هما كلهم بشر وبيحاولوا يجيبوا المال، وبيعرفها في ان الشائعه اللي بتقول في انه حفيد الشركه ويورث لها اصلا، وبتخاف انها تطرد فعلا بما انه غني كده، وبتفكر في انه ازاي ما يطردهاش. فبيروح ياكل مع كيم واللي بيكون اخد راي الناس في سجونغ وشايف انها مناسبه ليه، وبيفكر في انه بيعمل ده عشان يرتبط بيها بقى وكده بس بينكر عشان هي مش كده بالنسبه له. فبيعدي الوقت وبيروح يطلع وبيركز فيها وبيمشي على طول، بس سجونغ بتقرر في انها تتابعه وده وقت ما بيمشي، وبالفعل بتروح وراه وبتشوف انه بيتظاهر انه زي باقي الناس مش وريث من الجيل الثالث وغني بقى وكده. فبتفضل متابعاه وبتتصدم انه غير ملابسه كلها، وبتروح تتابعه وبتشوف انه رايح يعملها غناء وبتدخل فيه وهي مستغربه بس فجاه بيكون وراها وبتتصدم وده من غير ما يعرف هويتها اصلا. وبيروح لما الحفل بيبدا وبتشوف انه متفاعل معاهم جدا وان ده شخص غير اللي في العمل اساسا، وبتفضل مصدومه من كل حاجه بتشوفها كده. فبتروح وبتشوف صوره وحاسه في ان واحد تاني اصلا وبتفتكر كلامه وبتفكر في ان عنده حياه مزدوجه وبتبعت له صوره. فبيعدي الوقت بيكون راح لها جاري وهو خايف وابوها بيدخله وهي مصدومه وعاوز انه يكلمها وهو قلقان، فبيروح يقعدوا سوا وبيعرفها في ان خطته لها اتغيرت وناوي يحميها مقابل ده انها ما تعرفش اي حد باللي شافته خالص، وده بيفرحها بتوقع. وبيكون جعان جدا ومتردد ياكل ولا لا، وبتعرفه في ان اسمها عادي فازاي مش عاجبه، وبتروح تمسح صوره وبتكون مبسوطه جدا. فبيعدي اليوم وبتكون بقت في مزاج كويس وده عشان يبات في امان وظيفي، وبترحب ببان جيون لما بيوصل وبيستغربوا في انه بقى كويس معاها كده، فبيفضل كل شويه يرن عليها وعايزه ترد عليه في اي وقت، وبيروح يشغلها بشكل كبير وقرر يشغلها قدامه ويراقبها بما انها كشفت سره ومستغربه علشان حتى لو كان غني فهو بشر برضه، وبتعرف انها بتشتغل بشكل كبير عشان دي طريقتها وهو كده علشان ده طبعه برضه. فبتخلص وسيب تراسلها وبيفكر في انها تبعت صورته ليها بس بتنكر وبتقرر تمشي وعاوز يراقبها وتكون جنبه على طول. فبيروح يختار ملابس ليه ويخليها تقعد جنبه وبتختار له كمان، بل لما بيختار بيجيب لها فستان عشان تلبسه ويروحوا سوا، ولما بتعمل ده وبيشوفها بيركز فيها جدا عشان هي جميله وبيمشي معاها. فكيم شوون بيوصل عند مطعم سيو بعد ما شاف صوره على انستا بس بيكون هيتصاب فهي بتلحقه على طول وبيركزوا ببعض وده على صور حبيبته. فبيدخلوا وبتكون شايفه انها مش نافعه في العلاقه معاه وبتقرر تنفصل عنه وبتشتمه وبتمشي على طول، وسو شايفه في انه كويس وده طالما ما خانهاش اصلا وبياكل منها.
فانا سجونغ بتروح حفل الاغنياء ده مع بان جيون ومش عايزه تتورط معاه في انها حبيبته، فبينكر ده عشان هي مش ذوقه اصلا، ولما بيشوف الناس ده بيسيبها وبتمشي، وبيروح يتكلموا عليه وبيتريقوا على عيلته كمان بسبب تحكم جدته فيه، ولانه مش عارف يرتبط كمان وحياته وحشه، وبيروح بيقرر يستفز فيه وبيكون هتخانق معاه. فسجونغ بيجي لها الشاب ده وعايزه تروح معاه بس بترفض، وبيجي يضربها بان بيجي وبيدافع عنها على طول، وبيقلبه في المياه وبيمسكها وبيركز فيها جدا علشان بيمثل في انها حبيبته، وبيتصدموا جدا هما الاتنين، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ده حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.